السلام عليكم. كيف نصور محطة الفضاء الدولية؟ قبل ما نبدأ، إذا حاب تشوف فيديو العبور فقط ممكن تنتقل إلى التوقيت التالي، وإذا حاب تعرف تفاصيل أكثر عن كيفية التصوير والأدوات اللي بنحتاجها تابع معنا. للأسف كثير ناس بتفكر إنه أي واحد من شبابنا ما بيعرف يصور محطة الفضاء الدولية، لذلك بيتهموا أي شخص بيصورها إنه مفبرك الفيديو أو سارقه من موقع أجنبي، وهذا اللي حصل معي شخصيا عدة مرات. والصحيح إنه في كثير من شبابنا صوروا المحطة وبطرق مختلفة. في هذا الفيديو رح نعرف كيف ممكن نصور عبور المحطة أمام الشمس بطريقة سهلة، ورح نشوف فيديو لعبور صورته بنفسي بتاريخ 23/8/2019، ورح نستعرض النقاط التالية: كيف أحدد مكان وتوقيت العبور، شو الأدوات اللي بحتاجها للتصوير، وأخيرا عملية الرصد والتصوير. في كثير مواقع ممكن من خلالها أحدد مكان وتوقيت العبور، لكن برأيي أفضل موقع من ناحية الدقة ومن ناحية سهولة الاستخدام هو موقع ترانزيت فايندر. رابط الموقع بيكون بالوصف أسفل الفيديو. ما عليك إلا تدخل إحداثيات مكانك أو تسمح للموقع بمعرفة مكانك تلقائيا، وراح يعطيك جميع العبورات أمام الشمس والقمر في دائرة نصف قطرها 240 كيلومتر ولمدة شهر كامل. الأدوات اللي بنحتاجها للتصوير بسيطة جدا. كل ما بنحتاجه هو كاميرا ذات تقريب جيد، ترايبود، وفلتر شمسي. الفلتر الشمسي بيجي بأشكال مختلفة مثل هذا، وهذا اللي استخدمته في تصوير العبور الأخير. راح أترك رابطه في صندوق الوصف، لكن للأمانة ما بنصح بشرائه للأسباب اللي حذكرها كمان شوي. أو هذا، وهذا أفضل من الفلتر السابق لأنه أولا زجاج فعمره الافتراضي أطول، ثانيا بيعطينا حواف ثابتة للشمس عند التصوير عكس الفلتر الأول لأنه غشاء فبيسبب اهتزاز في حواف الشمس عند التصوير لما يهتز بسبب الريح. وثالثا هو مخصص للكاميرا فبيركب عليها بشكل تام وآمن. وإذا كنت تصور بتلسكوب فكل تلسكوب له فلتر مخصص له بحسب قطره مثل هذا. كل الفلاتر اللي ذكرتها راح أترك روابطها بالوصف أسفل الفيديو. الآن حددنا مكان وتوقيت العبور، جهزنا الأدوات اللازمة للتصوير، وننتقل إلى عملية الرصد والتصوير. أنا بفضل تكون في الموقع المحدد قبل نص ساعة من موعد العبور. يمكن تحتاج ربع ساعة لنصب الترايبود مع الكاميرا والفلتر الشمسي، والربع ساعة الثانية بتكون تعرفت فيها على نمط حركة الشمس. ليش لازم أتعرف على نمط حركة الشمس؟ أهو غلاسة كده. لحتى أضبط الترايبود قبل دقيقة أو نص دقيقة من موعد العبور وما ألمسه لحتى أتجنب الاهتزاز، بحيث لحظة العبور تكون الشمس في منتصف الصورة بالضبط. وطبعا مسار الشمس قوسي، فلو كان العبور قبل الظهر بتكون الشمس صاعدة، ولو كان العبور بعد الظهر بتكون الشمس نازلة في مسار قوسي. والآن خلينا نشوف العبور مع بعض.